شباب سنة تالتة. معاكم مستر إسلام كامل. هنكمل مع بعض حل الدرس التاني في كتاب الامتحان اللي قال كان عندنا. أول سؤال بيقول: ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ رسم لي مركب وعايز اسم الأيوباك بتاعه. وركز كده في الروابط اللي ما بين ذرات الكربون في المركب. احنا عندنا هنا روابط سيجما كلها أحادية، فإذا الاسم الصحيح هنا إن أنا أحدد أطول سلسلة كربونية زي ما انتوا عارفين بالشكل ده أهو، وهي غير متفرعة، وهرقمها يبقى 1 2 3 4 5 من أي ناحية. يبقى ده كده اسمه بنتان طالما 5، ونختار الإجابة رقم د، يبقى ده اسمه بنتان عادي. السؤال اللي بعده: 2 من الصيغ البنائية المقابلة أي مما يلي يمثل البيوتان العادي؟ البيوتان لو فاكرين 4 ذرات كربون، وطالما كلمة عادي يعني مش متفرع. 1 2 3 4، ده كده رسمته 4 ذرات مش متفرع. لو بصينا على الرسمة رقم 2 كده هنلاقيها فعلا مظبوطة، هي مش متفرعة مظبوطة. لكن الرسمة رقم 1 في عليها تفرع CH3 اهو، واحنا قلنا دايما التفرع هيبقى عند رقم 2 صح، او 3، ما يبقاش عند رقم 1. لو بصينا على رقم 3 مشينا ورا اطول سلسلة كده، الله، ده فعلا مش متفرعة. لما مشينا ورا ذرات الكربون اهي مش متفرعة خالص، يبقى رقم 2 و3 تنفع معايا. الإجابة رقم د في السؤال رقم 2. نيجي للسؤال رقم 3: أي فردين متتاليين في سلسلة الألكانات؟ الأفراد المتتالية يعني اللي ورا بعضها، زي مثلا C2H6 و C3H8، الأفراد دي كده متتالية. بيقول يختلفان في الصيغة العامة. طبعا ده غلط، لأن الصيغة العامة ده اللي هو القانون CnH2n+2، وكل الألكانات متفقة في نفس القانون، دي كده غلط. طيب يختلفان في الكتلة المولية، دي صح، وفعلا الكتلة المولية هنا بتتغير. الكتلة المولية بجيبها ازاي؟ ان انا بعوض عن الذرات، 2 في 12 زائد 6 في 1، 3 في 12 زائد 8 في 1. يتفقا في الكثافة، دي غلط، لان اختلافهم في الكتلة معناها ان هما هيختلفوا في الكثافة. يتفقا في الصيغة الكيميائية، غلط، الصيغة الكيميائية اللي هي الرمز C2H6 و C3H8 مختلفين هما، يبقى الإجابة الصح هنا هي الإجابة رقم ب. 4. ما الصيغة الجزيئية المعبرة عن الألكان اللي تزيد كتلته المولية عن الكتلة المولية لمركب آخر في نفس السلسلة بمقدار 56؟ يعني أنا مش عارف الألكان اللي هو بيتكلم عنه، ومش عارف المركب الآخر مين هو كمان، بس عارف الفرق ما بينهم. الفرق ما بينهم 56. طيب مش احنا أخدنا إن أي مركب في سلسلة الألكانات بيزيد عن زميله أو عن المركب الذي يسبقه بمجموعة ميثيلين CH2 اللي هي كتلتها المولية 12 زائد 2 في 1، يعني كده كتلتها المولية 14. طيب ال 14 جرام دول هو قال لي الزيادة 56، فاحنا لو قسمنا 56 على 14 يبقى فيها 4 مجموعات من الميثيلين اللي هو CH2. يعني مثلا لو كنا بنتكلم عن ألكان زي الميثان، يبقى الألكان الذي يليه المفروض ان هو زيادة 4، يعني هيبقى بنتان. لو كنا بنتكلم عن الإيثان زود 4 يبقى هكسان. تمام؟ فتعالى كده نشوف ايه اللي هو عايزه. احنا كده فهمنا من ال56 دي ان انا معايا 4CH2. طيب هو عايز صيغة الألكان الذي تزيد الكتلة المولية عن الكتلة المولية لمركب آخر في نفس السلسلة ب4CH2. طيب أول صيغة C4H10، طبعا ما ينفعش. ليه يا مستر ما ينفعش؟ لأن لو أنا كنت ميثان وزودت 4 المفروض يبقى من أول C5. يعني مثلا الإجابة ب دي C5 تنفع، بس خلي بالك دي H10 الكين، ده القانون CnH2n كده غلط، ما ينفعش، أنا عايز ألكان. طيب C6H14 دي صح. ليه يا مستر؟ لأني لو نقصنا الأربعة اللي أنا قلت عليهم هيتفضل C2، فهتبقى منطقية. طب ليه ده الغلط يا مستر؟
ده الغلط عشان خاطر برضو تبع قانون الألكين 6 و12 الضعف، يبقى رقم 4 هي رقم ج. السؤال رقم 5، تتفق أفراد السلسلة المتجانسة الواحدة في إيه؟ السلسلة المتجانسة يعني زي الألكانات كده اللي بيجمعها نفس القانون، يبقى تتفق في الصيغة العامة أو القانون الجزيئي أو القانون العام. لكن الصيغة الكيميائية غلط. الصيغة الكيميائية ده الرمز اللي هو CH4 C2H6. الخواص الفيزيائية غلط. في الأفراد الأولى تبقى غازات، المتوسطة سوائل، العليا مواد صلبة. أعتقد كده الإجابة ب الصحيحة. الصيغة البنائية طبعا مختلفة. 6، يتفق أفراد سلسلة الألكانات في كل مما يأتي عدا. خلي بالك بيقول يتفق عدا يعني عايز اختلاف. أنها تعتبر أيزومرات لبعضها. هي طبعا الكلام ده مش صح. أيزومرات لبعضها دي غلط، ما ينفعش. يعني الإجابة ألف هنا منطقية، هما مش بيتفقوا في ده. أنها متشابهة الخواص فعلا لأنها سلسلة متجانسة يبقى في تشابه في الخواص. أنها تخضع لقانون عام صح. أن فرق الكتلة لأي مركب 14 اللي هي مجموعة الميثيلين يا شباب CH2 صح. يبقى كده هناخد الإجابة ألف. 7، يبدأ ظهور التشكل الجزيئي في الألكانات في مركب. تشكل يعني ايزوميريزم في الألكانات في مركب مين؟ الميثان CH4 ملوش ايزومرات، الإيثان ملوش ايزومرات لأن انت 2C هتعمل ايزومرات بإيه؟ يعني هتعمل تفرع ازاي؟ حتى البروبان ملوش لأن هما 3C. لو نقصنا C مثلا وبقوا 2 وجيت أعمل فرع هتلاقي نفسك بتحط السي على الأولى، ما ينفعش. يبقى كده من أول مركب البيوتان. طب إيه هي مصر ايزومرات البيوتان؟ في البيوتان العادي اللي هو 4 ذرات كربون، وفي الميثايل بقى اللي هم متفرع من على 3 كده اللي هو 2 ميثايل بروبان. يبقى الجواب الصح هنا في السؤال 7 هو رقم د. 8، يختلف البيوتان عن ميثايل بروبان. بص كده يا شباب، ده الميثايل بروبان اهو، والبيوتان اهو اللي هو 4 سات اللي احنا لسه راسمين. يختلفوا ببعض عن ايه؟ عن ألف في السلسلة المتجانسة، لا هما الاتنين تبع الألكانات. ب في الصيغة العامة، لا برضو هما الاتنين نفس القانون CnH2n+2. ج في الصيغة الجزيئية برضو لا، لأن الصيغة بتاعتهم لما نجمع ده ونجمع ده هتبقى C4H10. د في الصيغة البنائية هي دي بقى. يبقى السؤال 8 د. الصيغة البنائية بتاعت البيوتان العادي مفرودة لكن الميثايل بروبان متفرعة. 9، ما الصيغة العامة لهاليدات الألكايل؟ لها الرمز RX صح؟ يبقى الصيغة العامة ايه؟ شوف قانون الار كده CnH2n+1 وبعدين X. يبقى السؤال 9 هو الإجابة رقم ألف. متنفعش ب لأن ده ألكان مش ألكايل. متنفعش ج لأن ده N بس المفروض 2N. متنفعش ده لأن كده ألكين. نيجي للسؤال 10، أي مما يلي يمثل تسمية الأيوباك للمركب الذي يحتوي على 4 مجموعات ميثايل؟ الميثايل دي رمزها يا شباب CH3. عايز مركب فيه 4 مجموعات ميثايل. الهكسان العادي صيغته ايه؟ CH3 CH2 باي 4. احنا هنرسم المكثفة بقى عشان المساحة. CH3 مفيش غير 2 بس CH3 يبقى ألف ما تنفعش. 2 ميثايل بنتان ادي CH3 وبعدين CH على رقم 2 في فرع اسمه CH3 بعد كده CH2 بعد كده CH كام 2 بعد كده CH3. كام مجموعة ميثايل دول؟ ادي واحدة ادي التانية ادي التالتة. انا عايز 4 برضو ما تنفعش رقم ج. ب 2 و3 ثنائي ميثايل بيوتان. البيوتان 4 ذرات كربون اهم. عند رقم 2 في ميثايل وعند رقم 3 في ميثايل. دي هتبقى H3 ميثايل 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 ميثايل، لكن اللي في النص H واحدة بس. يبقى أنا معايا 4 مجموعات ميثايل موجودين أهم. عشان كده هختار الإجابة ب هي الإجابة الصحيحة. ده طبعا هتبقى غلط. رباعي ميثايل بيوتان دي مش هتنفع تترسم اصلا يعني. او تعال نرسمها طيب كده. رباعي ميثايل بيوتان ادي 1 2 3 4. هتحط ميثايل هنا وميثايل هنا ميثايل هنا وميثايل هنا كده رباعي.
فلما هتعد الميثايل هتبقى 1 2 3 4 5 6، 6 مجموعات ميثايل. يبقى الجواب الصح في سؤال 10 هو رقم ب. أفضل إجابة هنا هي ب. نيجي للسؤال 11. 11 بيقول ايه؟ ما عدد مجموعات الميثايل في الألكان المتفرع الذي كتلته المولية 58؟ طيب يا شباب، 58 دي ازاي نحولها لصيغة؟ ايوه، انت بتكلم على الكان CnH2n بلس 2 يساوي 58. هتعوض عن السي ب 12، يبقى 12n زائد 2n بلس 2 يساوي 58، يبقى 14n يساوي 56. 56 على 14 يبقى الN ب4. يبقى انت بتتكلم عن C4H10. كويس، هو بيكلمني عن متفرع، يعني مش هرسم الاربع سيات كده، كده هتبقى غلط. انا عايز متفرع، يبقى هرسم 3C وفي فرع على اللي في النص كده CH3. لو بيسألني على مجموعات الميثيلين مفيش، صفر. لو بيسألني عن الميثايل أنا معايا 3 مجموعات ميثايل أهم، عشان كده هختار الإجابة اللي بتقول 3 مجموعات ميثايل. هو عايز عدد مجموعات الميثايل فعلا اهي في الألكان المتفرع اللي كتلته 58، يبقى هختار الإجابة رقم ج 3. ماشي، نيجي للسؤال رقم 12. ما عدد مجموعات الميثيلين في المركب 3 إيثايل بنتان؟ تعال نرسمه كده، 3 إيثايل بنتان، صح كده؟ 3 إيثايل. نركز أوي في الكلمات. البنتان أدي 1 2 3 4 أدي 5. نرقمها كده 1 2 3 4 5. 3 إيثايل، يعني هنا في CH2 و CH3. دي كده اسمها C2H5، أكيد انتوا عارفينها، مجموعة إيثايل. طيب كمل بقى التشات. هنا عايزة 3 عشان تبقى مع الرابطة دي 4. هنا في رابطتين يبقى عايزين اتشين. هنا في CH2، هنا في CH بس، هنا في CH2، هنا في CH3. هو بيتكلم على الميثيلين. الميثيلين دي يا شباب، الميثيلين اللي هي المجموعة اللي قلنا عليها ايه؟ CH2، اللي هي المجموعة دي كده. طيب الميثيلين هنا كام مجموعة بقى؟ CH2 ادي 2 ادي 3، يبقى عدد مجموعات الميثيلين في المركب ده 3. فهنختار الإجابة رقم ب. السؤال 12. السؤال 13. ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ على مهلنا كده واحدة واحدة. تسمية الأيوباك، بصوا يا حبايبي، احنا لازم نختار أطول ايه؟ سلسلة كربونية في المركب ده. طيب أطول سلسلة كربونية هنا ايه؟ السلسلة المستقيمة دي، صح؟ ولازم نرقمها. يبقى معايا 1 2 3 4. هيبقى كده 2 ميثايل بيوتان، ما هو ده تفرع. 2 ميثايل بيوتان. يبقى السؤال 13 هو الإجابة رقم ج. 14. ما الشكل المقابل يعبر عن الهيكل الكربوني لأحد الهيدروكربونات؟ يعني ايه هيكل كربوني؟ هيكل كربوني يعني سلسلة كربونية لأحد الهيدروكربونات. ما تسمية الأيوباك لهذا المركب؟ ناخد أطول سلسلة، امشي كده من اليمين معايا، بالراحة بالراحة بالراحة. كمل كمل كمل، طول على قد ما تقدر، كمل كمل كمل. أيوة، حلوة أوي، دي أطول واحدة. هتلاقي هنا في ميثايل مجموعة سي وسي وسي، 3 ميثايل اهم، وفي ايثايل. كويس كده. فنبص في الاختيارات كده. ثنائي ميثايل لا مش عايزها. ثنائي ميثايل لا، انا عايز ثلاثي ميثايل. ايثايل هي وفي ثلاثي ميثايل صح، ايثايل هي وفي ثلاثي ميثايل صح، والاتنين السلسلة من اوكتان 8 مظبوط. يبقى كده انا بفكر في الاجابة ج ودال. فاضل الترقيم. احنا اتفقنا نرقم من ناحية الزحمة. انت لو بدأت الترقيم من هنا هتلاقي فيه تفرع في رقم 2، والتفرع اللي بعده في رقم 3. طيب لو بدأت الترقيم من هنا، ما هي دي بدايتك، يا من هنا يا من هنا. لو بدأته من تحت من هنا
هتلاقي فيه تفرع أول فرع يقابلك في 3. لا، الزحمة كده إن أول فرع يبقى في رقم 2. يبقى أنا عايز إجابة بتقول إن الميثايل رقم 2 والميثايل اللي بعده رقم 5. بص كده الإجابة رقم د مظبوطة كده. الإيثايل في رقم 4 و2 و5 و6. يبقى كده السؤال 14 إجابته د. 15. ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ برضو نختار أطول سلسلة مع بعض الراحة كده. قلنا نمشي من اليمين نحاول نختار أطول حاجة. هنا في كربونة واحدة، لكن لو بدأنا من فوق كده في كربونتين. أيوة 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 كده صح. في فرع كده اسمه ميثايل وفرع اسمه ميثايل. تمام. يبقى إجابتي لازم تبقى ثنائي ميثايل. دي معايا هي ثنائي ميثايل مظبوطة، ودي ثنائي ميثايل مظبوطة. هنا مفيش ثنائي ميثايل هرفضها، هنا مفيش ثنائي ميثايل هرفضها. يبقى الإجابة يا ألف يا ب. نرقم منين؟ لو رقمنا من بداية السلسلة دي من هنا هيبقى التفرع اتصل فيه 3 لأن فيه كربونتين. لو بدأنا من بداية السلسلة من هنا هيبقى التفرع اتصل في رقم 2. إذا الزحمة من هنا يبقى 1 2 3 4 6. يبقى أنا عايز إجابة بتقول 2 و4 ثنائي ميثايل. الإجابة هتبقى رقم ألف، الإجابة الصواب. السؤال 16 بيقول ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ احنا اتفقنا الصيغة دي كده اسمها صيغة مكثفة، وعشان أحل الصيغة المكثفة لازم أرجعها صيغة إيه؟ بنائية عشان أعرف أحلها. طيب نرجعها بنائية إزاي؟ امشي كده من أول السلسلة من الشمال في CH3 نكتبها عشان هي طرفية. بعد كده في CH2 قلنا بتتفك في وسط السلسلة كده، مش بتبقى على الطرف لأن هي تكافؤها ثنائي. يبقى CH2 ورا بعضها كده. تمام. بعد كده في CH، ادي CH اهي اللي بعدها. بعد كده في قوس وCH3 ماشي، قلنا بنكتبه تفرع. يبقى ادي CH3 اهو. بعد كده في CH3 باي 2 يبقى برضو تفرعات على نفس الذرة بالشكل ده. يعني كده نعيد تاني كده بالراحة. CH3 كتبت، CH2 باي 2 كررتهم. بعد كده في CH كتبتها CH3، في CH هنا بقى. يبقى هنمسح ده تاني كده بالراحة واحدة واحدة. المفروض هنا بعد CH دي والCH3 اللي عليها في CH تاني. طيب عليها قوس، عليها قوس باي 2. يبقى هنا في CH3 عليها وفي هنا CH3 عليها. كده الشكل بتاعها. طب يا مستر انا دلوقتي عايز اتكلم عن ايه؟ السلسلة الطويلة واشوف الترقيم هيبقى ازاي. طبعا السلسلة الطويلة هتبقى ازاي؟ واحدة واحدة. هتبقى بالشكل ده صح. والزحمة من هنا يبقى 1 2 3. يبقى انا عايز اجابة بتقول 2 و3 ثنائي ميثايل. العدد 6 يبقى هكسان. الإجابة به معايا هي 2 و3 ثنائي ماشي. الإجابة به. السؤال 16 17 يمثل المركب دهوت 2 و3 ثلاثي ميثايل هكسان بالصيغة الكيميائية ايه؟ طيب ما هو انت لازم بالراحة كده ترسمه الأول. هو الاختيارات كلها مكثفة، فانت ترسمه وتكثفه وبالمرة نتعلم الحكاية دي. طيب اقرا تاني كده عشان نجيب السبورة ونرسمه. 2 و2 و3 ثلاثي ميثايل هكسان. تعالى نكتبه قدامنا برضو عشان ما ننساهوش. و3 ثلاثي ميثايل هكسان. مش هي كده؟ تعالى نرجع لها كده. ايوه ثلاثي ميثايل هكسان. كمل بقى معايا كده. الهكسان ده 6 ذرات كربون. ادي 1 2 3 4 5 6. حاول ترقم السلسلة. تعال نرقم 2 3 4 5 6. تعال نحط التفرعات عليها. تفرع في رقم 2 وفي رقم 2 يبقى هنا في CH3 وهنا في CH3. عندك كمان تفرع في رقم 3 يبقى هنا في CH3. حط بقى الاتشات عليها كده. هيبقى هنا 3H
وهيبقى هنا مفيش، وهنا في واحدة اتش، في رقم 4 في 2 اتش. بكمل طبعا للتكافؤ الرباعي زي ما انتوا عارفين، هنا عايزة 2 اتش وهنا 3 اتش. طيب تعال نكثفها مع بعض كده بقى. ازاي نكثفها؟ ركز قوي في الحتة دي لو مش فاهمها، عشان تبقى انت ايه تعرف تحلها لوحدك. امشي معايا كده من الشمال. CH3 هكتبها اهي. بعد كده في عندك CH3. تعالى كده نشوف مساحة تاني. ادي ال3. بعد كده في CH2 اهي و CH2 ورا بعض. اتفقنا دي ما بنعملش الروابط يا شباب، نعملها باي 2 كده. ماشي. بعد كده في CH اهي وعليها CH3، يبقى بكتب CH وفي قوس في CH3 وراها. مفيش باي كام، هي مفيهاش حاجة بقى. بعد كده سي وعليها 1 2 3 شبه بعض، 3 CH3، يبقى بعد كده في سي و CH3 باي 3. بص بقى، عشان لما نروح نختار دور على الإجابة اللي فيها قوس باي 3 كده، واللي فيها CH3، واللي فيها قوس باي 2 كده CH2. تمام. تعال نروح كده على مهلنا كده. فين بقى؟ اهي ألف فيها CH3 باي 2. لا احنا قلنا باي 3 لو فاكر، مش موجود. يعني تعالى ارجع لها تاني اهو. فاكر دي باي 3؟ وخلي بالك ممكن يبدأ بيها، يعني ممكن تلاقي القوس ده ناحية الشمال، او ممكن تلاقي الذرة دي هي اللي ناحية الشمال وراها القوس. مش لازم ايه زي ما انت كاتبها بالظبط، يعني حاول تخليك مرن كده. طيب بالراحة كده نيجي للإجابة ألف. في CH3 باي 2 وبعدين CH وبعدين CH2. لا مش ألف، ما تنفعش. نيجي لب. في CH3 CH2 وبعدين قوس. وبص على دي كده. طيب شايف دي فكها ازاي؟ هي المفروض تبقى CH3 باي 3. شايف هو فككها لواحدة واتنين ازاي؟ ماشي. طب نمشي وراها دي. بعد كده في CH2 و CH و CH3. طيب تعال نشوفها كده. لو احنا عملنا بعد القوس فاكر كده باي 3، المفروض في CH و CH3 و CH2 باي 2. فين بقى CH2 باي 2؟ لا مش موجودة. استنى استنى ركز تاني. شوف دي كده، متهيألي دي كويسة خالص اهي. ادي السي والقوس اللي هو باي 3، وادي السي اتش والسي اتش 3 اللي انا قلت لك عليها، ودي ما فكهاش اهي، ما جمعهاش يعني، وسي اتش 3. انا كده اقرب حاجة ليا رقم جيم. السؤال 17 صح. طيب عشان اتأكد برضو يا شباب ارسمه تمام وارجع اسميه. يعني ايه؟ ارسم من الشمال كده. ادي سي اتش 3، بعد كده سي في عليها قوس، يبقى واحدة فوق سي اتش 3 وواحدة تحت سي اتش 3 زي ما انتم عارفين. بعد كده سي اتش عليها سي اتش 3، بعد كده سي اتش 2 سي اتش 2 سي اتش 3، وارجع اسميها مرة تانية. ارجع اسميها مرة تانية اهو. طبعا هترقم من الشمال كده، يبقى 1 2، يبقى في فرعين عند 2 و2 زي ما احنا قلنا اهو، و3 ميثايل صح، والهكسان خلاص كده جيم اكيد ايه اجابة مظبوطة معانا. بالراحة كده، الأسئلة دي عايزة بالراحة وبهدوء وما تتسرعش وعلى مهلك ماشي، وتحسب العدد صح عشان ايه هي يعني أكتر منها حسابية يعني. من الجدول المقابل ما المركبان اللذان لهما نفس الكتلة المولية؟ لهما نفس الكتلة المولية دي يا شباب يعني نفس الصيغة الجزيئية. نفس ايه؟ ها؟ الصيغة الجزيئية. عشان يبقى لهم نفس الكتلة المولية لازم يبقى لهم نفس الصيغة الايه الجزيئية. طيب نجمع بقى 2 ميثايل بيوتان. قبل ما ترسم انت ممكن تعمل لنفسك مفتاح حل. الميثايل فيه كربونة واحدة والبيوتان 4، يعني ده إجمالي السيهات في C5. الأوكتان C8.
2 و2 و3 ثلاثي ميثايل يبقى دول 3 سي مع البيوتان اللي هو 4 يبقى سي 7. 2 و2 ثنائي ميثايل يعني 2 سي مع البروبان اللي هو 3 يعني سي 5. بص بقى شايف كده عدد السيات هنا متساوي ازاي؟ يبقى بفكر في الإجابة رقم 1 و4 الإجابة ب الصح. طيب نيجي للسؤال اللي بعده 19. أمامك 4 صيغ بنائية. كويس. ما الصيغة أو الصيغتان اللتان تسميان باسم 2 و2 و4 ثلاثي ميثايل بنتان؟ انت كده عايز أطول سلسلة تبقى كام سي؟ 5 سي. شوف الصيغة دي كده كام سي فيها؟ 1 2 3 4 5. حلو. عند رقم 2 و2 و4 صح كده، و2 و2 و3 فاضي وبعدين 4. إذا دي معايا هختارها، دي هفكر فيها. تمام. طيب نيجي لهنا كام سي دول؟ عدهم كده. 1 يعني لو بدأنا أطول سلسلة كده عدهم 1 2 3 4 5 6. لا مش هفكر فيه. طب شوف كده أطول سلسلة دي أهي، يبقى 1 2 3 4 5. أيوة حلوة، بس في كام فرع؟ بس 2، واحنا قلنا عايزين 3 فروع. عد فوق اللي احنا عاملين عليها صح كده تلاقي 3 فروع، يبقى لا مش هتنفع. طيب شوف أطول سلسلة دي كده. يلا 1 2 3 4 5 وفي 3 فروع فعلا. الإجابة هتبقى هي رقم 2 ورقم 3، فهختار الإجابة رقم ج. السؤال رقم 20. أي مما يلي يمثل تسمية الأيوباك للمركب الذي لا يحتوي على مجموعات ميثيلين؟ احنا قلنا الميثيلين دي رمزية يا حبايبي CHA. عايز مركب مفهوش ميثيلين. طبعا الهكسان العادي ده لما تفرد الاربع سهات هيبقى السهات اللي في النص كلها ميثيلين، اكيد انت عارف كده. يبقى لا ما تنفعش. جيم 2 ميثايل بنتان. البنتان 1 2 3 4 ادي 5. عند رقم 2 في ميثايل CH3. طب وايه رايك في دي ودي؟ هتبقى ميثيلين، ما تنفعش. 2 و3 ثنائي ميثايل بيوتان. البيوتان 4 ذرات كربون. عند رقم 2 وعند رقم 3 في ميثايل. كده الميثيلين مظهرش. بص بقى كلها ميثايل ازاي، ما فيهاش ميثيلين خالص، حتى السيات اللي في النص فيها اتش واحده. خلاص كده يبقى الاجابه الصح هي رقم ب، ما فيهاش ميثيلين. 21. الكان يحتوي على 5 مجموعات ميثايل و2 مجموعة ميثيلين. ما تسمية الأيوباك لهذا المركب؟ حبيبي 5 ميثايل و2 ميثيلين. فكر كده بالراحة. 5 ميثايل و2 ميثيلين. هو في نوعين من التفكير هنا، انك ترسم الاربع اختيارات وتشوف ينطبق عليهم الكلام ولا لا، وطبعا ده هيكلفك وقت يعني. في بقى تفكير يعني الناس بتوع الرياضيات شوية يشتغلوا في الحتة دي يعني. 5 مجموعة ميثايل هتطلع منهم 2 اللي هم على الطرف اهم، اللي هم في بداية ونهاية السلسلة. كده هيفضل لك 3. تمام. 2 مجموعة ميثيلين، يبقى انت عارف ان في 2 ميثيلين في النص اهم. تمام. بيقولك بقى فاضل 3 مجموعات ميثايل. كويس. عمرك ما هتحطهم على ذرة واحدة، الذرة الواحدة هتاخد 2 مثلا. اكيد في ذرة كمان عشان تحط عليها كمان واحدة. يبقى كده انت جبت الصيغة. فهمتني حسبتها ازاي؟ طيب يعني دي كده ميثايل ودي ميثايل ودي ميثايل CH3. فحاول بقى تسمي المركب ده كده. هنا هتعوز اتش ما تنساش. حاول تسميه بقى كده. هنا مجموعتين ميثايل عند رقم 3 و3، وهنا عند 2. يعني لو رقمنا من هنا 1 2 3 يبقى 2 و3 و3. 2 و3 و3. ماشي. تمام. ورباعي ميثايل بنتان. هي السلسلة بتاعتنا كام؟ 1 2 3 4 5 6. ده هكسان. طيب مش أنا ممكن أعكس؟ أعكس إزاي؟ يعني مثلا يعني مثلا اخلي الاتنين سي هنا والاتنين CH3 على الذرة رقم 2 دي. اخلي يعني على الذرة رقم 2 دي اللي هي CH دي اخلي عليها الفرعين، وهنا يبقى فرع واحد. يعني لو لنا اجابة بتقول 2 و2 و3 تنفع. تمام. او 2 و2 و4 تنفع. يعني لو جينا نرسم الاجابة رقم ب دي كده اهي CH3 CH2
CH عليها CH3 اهي، بعد كده C H2، بعد كده C عليها CH3 وتحتها CH3 وجنبها CH3. يعني شوف كده هتلاقي 2 و2 و4 فعلا، والميثيلين عدده 2 صح. يبقى كده الإجابة الصح هي رقم ب، الإجابة الايه المظبوطة في السؤال 21. طيب السؤال 22، واحدة واحدة. مركب بارافيني يحتوي الجزيء منه على 16 رابطة سيجما، ما تسمية الأيوباك لأيزومر له لا يحتوي على مجموعات ميثيلين. بارافيني يعني ألكان، مظبوط. الجزيء فيه 16 رابطة سيجما. حلو. القانون بتاع الرابط سيجما ايه؟ 3n+1 يساوي 16. هتعدي الواحد بالسالب هتبقى 15 على 3، يبقى ال n بكام؟ ب5. يبقى كده هو بيكلمك عن الألكان C5H12. فهمت جبتها ازاي؟ ما تسمية الأيوباك ليه بقى؟ خلي بالك، لأيزومر لا يحتوي على ميثيلين. يعني انت هترسم 3C وهتحط CH3 فوق وCH3 تحت عشان ما يبقاش فيه ميثيلين خالص. الميثيلين انت عارف رمزها اكيد اللي هي CH2. يبقى كده انت ايه؟ بكده بتتجنب ظهور ال CH2. يبقى انت عايز اجابة بتقول 2 و2 ثنائي ميثايل بروبان. فين هي بقى ثنائي ميثايل بروبان؟ اهي. طب ليه يا مستر ما كتبش ارقام فيها؟ عشان مفيش اماكن تانية، يعني عمري ما هقدر احط الميثايل في الاولى. يبقى امتى بهمل الارقام؟ لو مفيش اماكن تانية. السؤال 23، ما تسمية الايوباك للمركب المقابل؟ انت اطول سلسلة اهي وهترقم من هنا، يبقى 1 كلورو، ودول كام ذرة؟ 2 3 4 5 بنتان. يبقى تسمية الايوباك كلورو بنتان. تمام. ليه ما اختارش ألف؟ لأن ألف دي شائع، اسم شائع، كلوريد بنتايل. طب ليه ما اختارش جيم؟ 5 كلورو بنتان، لأن كده عد من الناحية البعيدة عن الفرع، ما تنفعش. 24، ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ ناخد أطول سلسلة وهنرقم طبعا من ناحية الزحمة. 1 يبقى في فرع عند 2 كلورو و2 ميثايل، 2 كلورو 2 ميثايل بيوتان. الإجابة الصح هي رقم ب. 25، ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ يعني لو جينا نرقم، خلي بالك ال CH2 دي مش فرع، دي جوه السلسلة زي ما علمتك. يعني دي كده هتبقى CH2 CH2 CH3، هتتفرد بالشكل ده، مظبوط. أكيد أنت عارف يعني هنفردها بالشكل ده. هتبقى هنا CH2 وهنا ايه؟ CH3 الأخير. تمام. فلما تيجي تاخد أطول سلسلة هتبقى 1 2 3 4 5 6 هكسان اهو. يبقى 3 برومو عشان هو الأبجدي، وبعدين 2 ميثايل هكسان. الإجابة هتبقى رقم ج، الإجابة الايه الصح في السؤال 25. 26، ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ نختار أطول سلسلة يا شباب، نرقم من ناحية الزحمة. هنا الكلور في رقم 2، لو رقمنا البداية من هنا الكلور في 2 والفلور هنا في 2، يبقى مين الأبجدي فيهم طالما تساوي؟ السي طبعا. الكلور كلور أولها CH، لكن الفلور أولها F. السي قبل الإف في الأبجدية. يبقى 1 2 3 4، 2 كلورو 3 فلورو وبيوتان. الإجابة رقم د هي الإجابة الصحيحة في السؤال 26. 27، ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل اللي بالشكل ده؟ معايا مركب اهو، أطول سلسلة فيه كده، تمام. الزحمة من هنا أكيد في كلور وميثايل من هنا، يبقى 1 2 3 4. يبقى أنا عايز اسم بيقول 2 كلورو و3 كلورو برضو، يبقى 2 و3 ثنائي كلورو، وبعدين أقول 2 ميثايل بيوتان. الإجابة رقم ج، الإجابة المظبوطة معاك. نيجي للسؤال رقم 28، ما تسمية الأيوباك للمركب المقابل؟ تعالى كده نشوف.
لو خدنا أطول سلسلة بالشكل ده، الزحمة منين؟ هنا البروم في رقم واحد، هنا مفيش حاجة في واحد، يبقى الترقيم الصح واحد اتنين تلاتة. يبقى أنا عندي بروم في واحد وبروم في اتنين، يبقى واحد واتنين ثنائي برومو، وبعد كده الفلور في اتنين. يبقى دور على الإجابة رقم ج كده، هتلاقيها مظبوطة في السؤال 29. 30. ما الصيغة البنائية للمركب 5 كلورو 2 و3 ثنائي ميثايل هكسان؟ على مهلك كده واحدة واحدة. 5 كلورو 2 و2 بقى، مش 2 و3. 5 كلورو 2 و2 ثنائي ميثايل هكسان. الهكسان كام كربونة؟ 6. يبقى انت عايز سلسلة من 6. نشوف السلسلة دي كده كام. 1 2 3 4، ولو نزلنا لتحت طولنا هتبقى 5، ما ينفعش. 1 2 3 4 5 6، يعني لو مشينا كده تنفع طبعا، يبقى بفكر في دي. 1 2 3 4 5 6 برضو تنفع لو مشينا كده، بفكر في دي. 1 2 3 4 5 6 برضو تنفع، بفكر في دي. يبقى كده استبعدنا الإجابة ألف. تمام. ما الصيغة البنائية للمركب 5 كلورو 2 و2 ثنائي ميثايل؟ يعني أنا عايز الميثايل كده يبقى في رقم 2. لو بصينا على رقم ب، الميثايل فعلا لو رقمنا السلسلة من تحت من هنا كده أهو، هيبقى الميثايل عند رقم 2 وعند رقم 2 فرعين. 3 4 5، يبقى 5 كلورو. خلاص الإجابة ب صح. طب ايه الغلط في ج؟ لو بدينا السلسلة من هنا هتلاقي الكلور في رقم 1، 1 و1، ما تنفعش. طب ايه الغلط في د؟ لو بدينا السلسلة من هنا هتلاقي في فرع كلور في رقم 2 وفرع ميثايل في 2. هو عايز الكلور في 5، يبقى دي ما تنفعش برضو. خلاص الجواب الصح في السؤال 30 هو رقم ب. السؤال 31. ما عدد أيزومرات الصيغة C3H6Cl2؟ يعني على مهلنا كده نكتبها ونحلها. C3H6Cl2. أنا دايما كنت أقول لكم يا شباب لازم تتأكد إن إحنا بنتكلم على ألكان، خاصة في الصيغة اللي هي إيه، في الصيغة اللي هي C3 دي. يعني لما يجي يقول لي C3H6Cl2 أنا في هالوجين هنا، فلازم أطمن إن الروابط سيجما. كنت دايما أقول لك افترض إن الCl دي عشان تكافؤها حاد افترض إنها H، فكده كأنه بيكلمك عن C3H8. طبعا ده الكان، يبقى أنت كده فهمت إن أنا بتكلم على روابط سيجما. مالكش دعوة بده، أنا بقول لك افترض. طيب هترسم ده ازاي؟ 3 ذرات كربون، ادي 1 2 3. الكلور مرة في الأول، الكلور مرة في الأول أهو. أو 1 2 3، الكلور مرة في الأول والكلور مرة في التانية، صح؟ أو 1 2 3، الكلور مرة في الأول الكلور مرة في التالتة. طب ايه رأيك نحط الاتنين كلور في التانية، يعني مرة كده ومرة كده؟ شوف بقى الصيغ معاك اهيت اللي انا بقولك عليها. مرة الكلور في رقم 1، مرة الكلور في رقم 1 و2، مرة الكلور في رقم 1 و3، مرة الكلور في رقم كام؟ 2 و2. يبقى كده كام صيغة؟ 4 صيغ تنفع لي الصيغة دي. فهناخد الإجابة اللي بتقول 4، اللي هي الإجابة رقم ج في السؤال 31. 32. كل مما يأتي يعد تسميات صحيحة طبقا لنظام الأيوباك أعده. على مهلنا كده عايز حاجة تعد تسمية صحيحة طبقا لنظام الأيوباك ما عدا. ده كده بيختبرني في القواعد بتاعة التسمية. نيجي للإجابة ألف. 3 كلورو 2 و2 ثنائي ميثايل بيوتان، لازم أرسمها وأشوف. طيب تعالى كده نشوف، وخلي بالك هو عايز عدا. 3 كلورو والسلسلة من البيوتان، ادي 3 ادي 4 ادي البيوتان اهو. عند رقم 3 هحط كلور، ماشي، يبقى كده ده رقم 1، انا عديت من هنا. وبيقول كمان عند رقم كام؟ فاكر؟ حاول كده تفتكر معايا فين هي. بيقول عند رقم 2 و2 ثنائي ميثايل بيوتان، يعني هيحط هنا CH3 وهيحط هنا CH3 عند 2 و2. طيب
تبع نظام الأيوباك صح كده، الواحد هنا والاتنين هنا عشان الزحمة من هنا، يبقى مظبوط. أنا شايف إن دي صح، خلي بالك هو عايز عدد، يبقى دي مش هختار. نيجي لب، 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان. طيب البنتان رمزه ايه؟ 1 2 3 4 ادي 5. لو رقمنا من هنا يبقى عند رقم 2 وعند رقم 3 في ثنائي ميثايل، برضو شايفها صح، مفيهاش عيب مفيهاش غلط. تمام. جيم بقى، 2 كلورو، 1 و1 ثنائي ميثايل بروبان. حبايبي اللي فاهمين عارفين ان الميثايل ما يتحطش في واحد ابدا، صح؟ تعالى نرسمها كده. البروبان اهو 2 3، عند رقم 2 عايز يحط كلورو، وعند رقم 1 هيحط ثنائي ميثايل. طب بذمتك كده لما تيجي ترسمه او تسميه من تاني، مش طبيعي ان انت هتقول لي ان اطول سلسلة هتبقى كده 4 ذرات كربون اللي هو البيوتان، صح؟ مش هيبقى بروبان خالص، المفروض ينسب للبيوتان ساعتها، مش هيبقى بروبان نهائي. فكده دي الإجابة الإيه؟ الغلط اللي موجود عندنا هنا. هنختار الإجابة رقم ج. في السؤال رقم 32. 33، أي مما يأتي يعبر عن تسمية الأيوباك الصحيحة لمركب عضوي؟ برضو عايز الاسم الصح. 2 كلورو 3 برومو. تلاحظ هنا هو بدأ بالكلور على حساب البروم مع ان البروم ابجدي، لا ما تنفعش. 3 برومو الاول وبعدين 2 كلورو وبعدين بنتان، ماشي هي ابجديا صح، بس هل لو رسمناها البنتان كام سي؟ 3 4 ادي 5. عايز يحط عند رقم 2 كلور، ادي الكلور في رقم 2، وعايز يحط عند 3 بروم، ماشي خلاص كده صح. الأعمار فعلا من هنا، الزحمة من هنا، هو رقم من هنا وبدأ بالأبجدية، ده اسم صحيح أكيد. طب ايه الغلط في هنا؟ 4 بروم و2 كلورو بنتان. البنتان 5، 2 3 4 ادي 5. عند رقم 2 هيحط كلور، وعند رقم 4 هيحط بروم، لا كان المفروض عد من هنا والبروم خد رقم 2، دي ما تنفعش. 2 كلورو برضو بدأ بالكلور على حساب البروم، ما تنفعش. يبقى الإجابة الصح في السؤال 33 ب. 34، ما عدد أيزومرات الصيغة الكيميائية C2H3F3؟ على مهلك بقى كده، C2H3F3 لازم نرسمها ونشوف. تعالى معي دلوقتي، انت بتتكلم عن C2H3F3. دايما كنت اقول لك افترض ان الاف اتشات كانت الصيغة كده هتبقى C2H6، يبقى انا كده بتكلم عن روابط ايه؟ سيجما. فعشان كده ماشي احنا هنرسم سيجما. انا معايا ذرتين كربون اهما، الاف 3 دول ممكن يتحطوا التلاتة عند نفس الذرة، ده احتمال من الاحتمالات، او الاتنين كربون اهم نحط هنا 2 اف وهنا في 1 اف، يبقى هما احتمالين 2. ما اقدرش اعكس، لانك لو عكست وقلت لا يا مستر انا هحط هنا 2 اف وهنا 1 اف، طب ما هتبقى هي هنا هتعد من ايه؟ هتقول 1 من هنا، هنا هتقول 1 من هنا، هتبقى هي الاتنين فلور. يبقى انا ما عنديش غير الايزومر ده والايزومر ده، انا معايا ايزومرين هنا للصيغة دي، يبقى الاجابة الصح هي رقم ب في السؤال 34. السؤال 35، يعني انا عايز اكتفي بكده لحد السؤال 34. يعني الجزء اللي فاضل هخليه مع الاختبار بتاع الدرس، يبقى فيه فيديو لوحده من الجزء اللي فاضل مع اختبار الدرس. يعني متهيألي احنا راجعنا التسمية، حتى اللي ما كانش فاهم التسمية لو تابع شرح الأسئلة هيفهم. يا رب أكون أفدتكم، أسألكم دعواتكم وأسألكم التفاعل، وإن انتوا تخلوا القناة ده الكومنتات اللي انتوا بتبعتوها، الحاجات اللي انتوا بشوفها كلها، والله لو فيها حاجة انا معاكم ان شاء الله. كنت معاكم اسلام كامل مدرس الكيمياء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.